سؤال وجواب: هل يجوز إخراج زكاة الفطر نقدا؟ وإذا كان الجواب بالنفي فما العلة في ذلك؟ مع ذكر الأدلة في هذه المسألة. ذهب جمهور العلماء من المالكية والشافعية والحنابلة إلى القول بعدم جواز إخراج زكاة الفطر نقدا، استدلالا بما ورد في السنة النبوية من أن الواجب المفروض في زكاة الفطر هو الطعام، وهو فعل النبي صلى الله عليه وسلم، كما في حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. وكذلك في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه بما أخرجه الإمام مسلم في صحيحه: كنا نخرج إذ كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر عن كل صغير وكبير حر أو مملوك، أو صاعا من أقط، أو صاعا من شعير، أو صاعا من تمر، أو صاعا من زبيب. أما الحنفية فأفتوا بجواز إخراج القيمة في زكاة الفطر وتفضيل النقد عند حاجة الفقير إلى المال، لكن الأفضل والأصح هو ما جاء في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما يمكن للمسلم أن يزيد عليها ما يسر الله له من مال في سبيل مساعدة الفقير ماديا، والله أعلم.